وبغى البغول انت اش كاين؟ عين اخونا. هذا ولا هذا ويلكر ولا ويلكر هذا ولا ويلكر هذا، ما بقاش هذا بغل. عيش. هذيك اوليدي راه حلمت بك ما البارح. جيتيش لعندنا. حيت حلمت واحد الحلمة خايبة. حلمت حلمه خايبة. لا اقسم حلمه بالله خايبة. العلي العظيم. حلمه. حلمت بان جيت عندك وضربتك النفس عليا وضربتي واحد قتلتيه ومشيتي للحبس وانا خرجت براءه، وهذاك الشيء علاش ما جيتش. الله يعطيني ربي رجع ربي زاد عليا، راه هو في السما راه. حلمت، راه قلت لك احلمت. لا لا الله عز وجل كاين. وحق الله انا حسيت بها ولاد القحاب حاقدين عليه. معلم انا راه ما كنحلمش هباء منثورا. والله يعطيني ربي رجعت انا قلت له جا لعندي غاتنوض شي مشكل ولاد القحاب. كانوا باغيين يجيو يتقبوني، كانوا جايين باغيين يتقبوني يا صاحبي بفرواي، وانا موجد معايا موزي الرومبو. حلمت ورا الفجر، صليت الفجر نعست، حلمت بها وانا نقول ما غنمشيش، قلت نمشي في وقت اخر. وشوف ومرة اخرى ان شاء الله، مرة اخرى. خلي الله يسهل عليه، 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 غيجيبها في كرو اخرته يموت بكسيده، اخرته يموت بكسيده. الله يسهل عليه، حيت غادي بسرعة، حنا ضد السرعة. ماشي ولد القواده متفيق عباد الله، ما تيحشمش والله ما تيحشمش. بنادم مسكين كاري بارتما مسكين تما 1000 درهم تصارى. هادشي راه ممنوع. وتا كون جيت اخويا الياس راه ما كاينش اللي يهضر معاك ولا يتكلم معاك، تدخل لدارنا لدارنا. راك عارف اخويا، راك عارف، راك عارف، راه انا اصلا راك عارف التحركات ديالي قليله، كنخاف خواف. لكن هو من حقي نخاف على العرش ديالي، بحال ستالين وبحال بوتين بحال كيم جون شونغ، من حقي. واش نمشي نتبيضق عندكم نولي نبيضق؟ باراك اللي فيني يكفيني. حنا راه باغي نرجعوا التأر ديال واحد اللعيبة. لا لا بيضحكش تزامن. لا راه حيت دابا انا سمعني، دابا انا سمعني خويا بغل البغول، انا عندي واحد الكتاب اليوم كتبته ديال خطه القرن. شنو هي خطه القرن؟ القرن هو 100 عام. عندي خطه القرن باغي نرجع واحد التأر من وراها، غنركز معاك، غنركز معاك كلشي. اما دابا انا كتب كتاب ما فاهم والو، كيصعبوا كتاب ديال النيبرو. وانا غدا غنجي عندك. انا ما فهمتش قال هو يا لا والله العظيم. شوف راه كنت قبيلة غنلبس ديال الماس، حتى انا قاري، انا راه مضوبل في الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع، حتى اكثر منك. انا راه اكثر واحد مضوبل في المغرب. الوعي الوعي الوعي، هذا ما واعيش، هذا فاهم وما واعي. لا واعي واعي، لا لا ما تبقاش تعايرو، واعي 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 واعي. عفريت عفريت، تا جي وكون بغى البغول، والله تا عفريت هذا، والله تا وحش، والله تا الرجولة الشي البغل. الله يرحم الوالد، الله يسترك عشيري إيه. وشوف والانسان ويكون يا واعي ويمشي كل ما وداك الشيء اللي كنقولوا لك حنا وعاش كتقول الصاد. لا ما قال لك الرابع الخامس السادس ما فهمتش. وهو تيقول لك زعما راه داير. لا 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 اسمعني، حتى انا راه مخ شي بامانه عندي هاد الخبرة كاملة في هاد السنين 6 سنين وانا خدام. ما تمشى بالمقدسات كي جيتك. ما فهمت ثقل. لا انت هبط حيد تدبر لي عليها، هبط حيد تدبر لي عليها بغل البغول، هبط وحيد القرن، هبط زكريا يولي مدبر لي عليها. هذا ودي صافي قلت لك ما تمشي بالمقدسات صافي، هو فاهم شي حاجة مقدسات راه اخر حاجة خاصك تفهم هادي. قول تبغى البغول هذا بسخوطه كيعرف يصوب بطاطا بطاطا الروز. خصني نولي نعيش، خصني نولي نعيش. نحاول لا لا تصيف، لا الصيف ما نصيفش، اقسم بالله لا صيفت هاد الصيف. صم ربي الزغب ديال صدري، بغيت نشوفو فين يوصل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. دخليني مع الايسي، دخليني مع الايسي، دخليني مع الايسي. انجي ايوه شو اخبارك؟ تمام. سلم على الايسي. سلمي على حي النساء. الله فنان الايسي والله. شوفي والله اقسم بالله كل يوم قبل ما افتح live اسمع للفنان الايسي، اقسم بالله. يعني هذا يعني هذه اتحسب عليها غدا امام الله. فنان عظيم. حبيبي يا باشا، حبيبي. والله. خلي بالك انت مشهور يا ايسي قوي. اكيد، خد بالك منه. الياس مطرب وفنان برضو. حبيبي. كده. حبيبي يا استاذ. شوف. الله. انا والسبكي كده في دبي، لما نتلاقى انا والسبكي في دبي كده كده كده. مرة جاء حمو بيكا، والله العظيم ضربوا السبكي بالجزمه، قال له انا مع ناس كبار. كان معي السبكي، قال له انا مع ناس كبار، روح. طب ليه يا عم بتغلط في الراجل؟ ليه طيب؟ ليه بقى؟ لا، السبكي ليه؟ اللي غلط فيه، السبكي اللي غلط فيه، هو السبكي اللي ضرب حمو ليه؟ بيكا بالجزمه، مش انا، عشان ليه حمو بيك اجدع منك؟ لا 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 لا، والله يا مذيعة اسمعيني، السبكي ضرب حمو بيكا بالجزمة عشان السبكي كان قاعد معايا يعني على مسلسلات وعلى اغاني مع محمد رمضان، فجأة دخل حمو بيكا، ففجأة السبكي ضرب حمو بيكا بالجزمة، قال له انا مع ناس كبار، وانا ليه وانا كده. انت ايش اخبارك؟ انا كويس الحمد لله. يعني والله حتى انا كويس الحمد لله. زعلت ليه ايسي؟ الايسي طيب وحنين، زعلته مثل ليه؟ مثل اسمي. ايسي وحداني، زعلته ليه؟ اللي اسهلك مثل اسي، والله مثل اسي على راسي وعلى قفايا، بس هو غلط، غلط في المعلم، ليش يغلط؟ هو انت منين؟ انا من مين المغرب. المعلم؟ انا من المغرب، مطرب مغربي. اهلا وسهلا. ممكن تقولي اشهر الاغاني بتاعتك كانت ايه؟ اعطيني بوسه على السريع. لا لا لا، ما ينفعش، لا يجوز. لا، هذا اسم اغنيه، اعطيني بوسه على السريع، حدث وهذا الجيش. اعطيني بوسه على السريع، عجبني اغنيه، غندير اغنيه اعطيني بوسه على السريع، اعطيني بوسه على السريع عادي. وانت دابا حنا من نوقفوا في محكمه، انا قلتها لخالتي، يلا قلتها لخطيبتي، قلتها لعمتي، اعطيني بوسه على السريع، وما غاديش نحاول نخسر هذا، غادي اعطيني بوسه على السريع. ما بغاتش، تقدر مسخوطه، انا ضيعت راسها، كانت دير معايا مسخوطه فيديو كليب خطير، ولا بحال تابع ليا المواسم هذا العام. اليوح مغرب مغربنا، طلعي لي على الدودية، لوحي لي التليفون، لوحي لي التليفون. مغرب مغربنا تشدوا فيه ثلاثة المرات، نابنا عمرو يخو. طلعيني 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 عند الدودية، طلعيني عند الدودية، اعطيه، لوحي لي التليفون، لوحي للدودية التليفون، رابحة لوحي لها، لوحي دنيا باطمة هذيك، لوحي لها التليفون، لوحي لها التليفون، لوح لها التليفون، لوح لها التليفون، لوح لها التليفون. واش داير وزير دابا بحال دابا؟ لوحي لها التليفون، لوحي لها التليفون. استغفر الله العظيم. الدنيا. لوحي لها التليفون، لوحي لها التليفون، هي غتعرفني مي انا، راه باها، راه كان، راه عمها، راه كان صاحب جدي، عمها راه كان صاحب جدي. لوحي لها التليفون. صاحبتك صاحبتك يا الياس. كتسمعيش، ما كتسمعيش، ما كتسمعيش. رابحه باقا في 2008 2012. لوحي ليها غير التليفون، ولوحي ليها غير التليفون، مع غتهز التليفون غتشوفني، تقدر تغني عليا، تقول وبحبك يا وحشتيني، ترى كيبغيوني، تصاحبوني. انا خطير في هادشي، ماشي خطير بوقف. شنو هي مسخوطة الناظر؟ وقلت لك مسخوطة الناز عليك انت. كتريقل عليا. اش بدي نسمع؟ اش من disque السي الياس؟ اليوم حنا ضياف عندك ديال بصح. سمحوا لي. ولكن المغني ما بغاش. المغني من المغني ما حقه بغاش. يبغي. دور. مغني ما بغاش، ما هو مغني، كان مغني كيصاحبني كيغني. اش تجيب ولا شنو؟ تجيب ولا شنو؟ غني ولي هو. لا لا، خصك تكون عفريت، خصك تكون خطير، خصك تعرف كيفاش تغني. تعرف والله تا الصوت ما كاينش، والله حتى هنا كتقطع. يوسف ولد المعاشيه ال vin blanc كي داير؟ الله يكبر بك سيدي، مرحبا بك. السؤال المركزي هو هذوك الالوان لاش كيرمزوا اللي لابس؟ هذا الرمز ديال البوهاله، هما ماني العكاز والدربه. يا عاودوا بالله باش تعرف. غتقول لي الالوان ديال المثليين ولا هادي، هادو ديال البوهاله. دعك من المثليين، المثليين يمثلون نفسهم ونحن نمثلون نفسنا، واي شخص يمثل نفسه. وشوف، وكل راعي مسؤول عن رعيته. كي داير انت يوسف؟ هذاك الشيء اللي كاين، كل حر ديال راسو، كل كيطلقوا عليه واحد الدعايات، هذا راه فاعل تارك فاعل تارك، ولكن الواحد الانسان كله النفسية ديالو. ولكن أنا كتلقاه. انت مثلا علاش ما بغيتيش دير عقلك؟ واش ما لقيتيش اللي يربيك ولا ما لقيتيش شي جمعية اللي دير لك شي شكاية على هاد الشعوذة اللي كدير؟ حكاية، شوف راه كتحك على راه ولاد داير الجواد كتجيب هادي قصة. يعني انا بارك راه هاتريك، راه ما كاينش اكثر منا، راه ثلاثة المرات اللي كاينه اصلا في حقوق الانسان، راه كاينه ثلاثة المرات، ثلاثة الشدات، راه داير بفمو اصلا. مازال غتاكل الدق، مازال غتاكل العصا. من عند بدراري، ما من عند بدراري، من عند بدراري. مرحبا، شي دق بدراري الثلج غنتشافى. الدق الخايب هو الدق ديال الحبس. سيد حسن قاعد لابيل، سمعني انت ولد البوجاديه، سمعني يا ولد البوجاديه المجدوبه، سمعني يا ولد البوجاديه المجدوبه، توب الى الله. نقول لك هذاك. توب الى الله، توب الى الله. دابا انت ما باغيش تسمع، انت واقيلا راه غندير لك شي محامي غنصيفطك. راه والله العظيم لا نيشان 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 déclaration تدخل نيشان نائب وكيل الملك ب 2000 درهم. شو ما حتى شي رشه ليا. شو كيسحلوني بحال اساموا جيان في غانا، كيسحلوني بحال اساموا جيان في غانا. شو علاش ما كندير والو؟ كيسحلوني، هذا راه السحر هذا. ولكن انا ما كنامنش بهذا الشيء، انا نربح كلشي في الحلقة الاخرى، في الحلقة الاخرى ما نقولش لكم باش نولي نخليها cadeau. والله دابا شو انا، دابا شو واش انا في الحلقة الاخرى غنولي شي حاجة واعرة خويا. ملي تبغي دير live ما تبقاش، ملي تبغي دير live كوتر. اسمع، المرة ملي تبغي تلونسي ال live ديالك. راه الدوزام كتفرج. اسمع. راه الدوزام كتفرج. انت لا كنتي البارح انا صيفط لك invitation من اجل المناظرة اللي دوينا عليها ديال كيفاش ولاد الحي محمدي ورفضتيني، ما كنتي سكران، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق، لا ما عندكش الحق. كيفاش انت ما سكرانش؟ هذه ماشي صداقه. يعني انت تكون سكران تجي تطلع تمنيك، تكون ساحي مكتئب وانا ناشط، من علاش ما نهزوش بعضياتنا؟ راه هي الثروة البشرية. انت ما لقيتيش باش تشري كروان صحيتي، انا ساحي وندوي معاك خوك. وانا راه مسطير، وفين ما كطلع عندي انا سكران اصاحبي، انا يومين سكران صاحبي. انا ملي طلعت بغيتي تطلع عندي البارح طالع عندي طالع عند لا لا الله يلعن بو شي حبس، ما تمشي للحبس لا والله، الله يحفظك. انت ما تخافش، انت ما تخافش. انا حتى الدولة ما عندها ما دير بك، تبقى تعطيك دانون وفرماج تما ومرتديلا، حتى تيديروا بك حتى يبقاو يخسروا عليك فلوس، ما عندهم ما يديروا بك، حتى هما كيعرفوا كيشدوا راس اللفعه. الموسيقى هذه مع الدري هذا وحيت معاه هو. انت تقود، راه موسيقى حزينة هذه، ماشي موسيقى، راه موسيقى حزينة. تقول ضحك راه تحشوني مانا، ضحك ليا في قلبي الضحك، صيبت من ناكل.